البطل مرجان أسامة والحصل على الميدالية الفضية في الألعاب البحر الأبيض المتوسط بوهران سنة 2022. خليه هو يعرف نفسه. السلام عليكم، معكم مرجان أسامة، ملاكم دولي متحصل على عدة ألقاب إفريقية وعالمية. ودعيونا إن شاء الله نزيدو نشرفو. هذه من تعليمات السيد رئيس الجمهورية وقائد القطاع قائد الناحية يشجعوا الرياضة والرجال. هنا راك تشوفوا جاب لي شوية، ما بغاش يجي parce que تقال عليه. انا جبت لي شوية، العين ثاني ماشي مليحة زعما. اذا اليوم نشجعوه وبتعليمات من القيادة العليا، نقول بتعليمات من القيادة العليا نحن له سكن اجتماعي لانه في ظروف جد سيئه. كان كيجي عندي يقول لي زعما فيها سيد والي فيها، ولا اتكل على ربي يا اخي. يلحق عندي الباب يعاد يقول لي زعما فيها زعما يعطوني. نشكر السيد الوالي اللي كان عند كلمته وعطاني الساكن. ان شاء الله نزيدو نخدمو ونزيدو ونفرحوه ان شاء الله، كما فرحنا نفرحوه ان شاء الله. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.